السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو جديد. غادي نضرب لكم واحد الدويره المرجان ديال مدينة طنجه بطريق الرباط، وغادي نوقفوا على الاثمنه ديال الحولي اللي كاينه والانواع ديال الحولي. كما كتشاهدوا هذا هو الحولي الاسباني والثمن ديالو هذا العام، وغادي نعطيكم مقارنة مع العام اللي فات. هذا العام كما كتشاهدوا في اللافتة داير 60 درهم. هذا الحولي الاسباني من الحجم الصغير بلا قرون، وكاينه من الحجم الكبير تبارك الله راه كيوزن من 60 للفوق. هذا راه من 45، من 50 لتحت، اما الكبير راه يعني واصل له من 60 للفوق. وهادو هما الحواله اللي باعوا مرجان، وكما كتشاهدوا اغلبية باعوا عين الصغارين، مازال الناس ما داخلينش الكبارين. ومرجان راه يلاه عاد كي préparer، باقي ما جابش بزاف الانواع ديال الحولي. كاين دابا فقط السردي وتيمحضيت، وكاين الاسباني، تيمحضيت والاسباني، والاسباني الكبير والصغير. المهم هادو هما الانواع اللي كاينين. بالنسبة للتيمحضيت راه كاين من النوع الكبير ومن النوع الصغير كما كتشاهدوا، وبالنسبة للاسباني كما وريتكم في الاول كاين الصغير اللي بلا قرون، وكاين اللي كبير بالقرون، وكذلك السردي حتى هو يعني الكبير والصغير. المهم هذا التيمحضيت داير هذا العام 77 درهم. يعني انا غادي نحاول نشوف اللافته ونصور لكم اللافته مقارنة مع العام اللي فات. تيمحضيت وبنيكيل كانوا دايرين 67، 68 درهم، يعني هذا العام هذا يعني دايرين 77 درهم، يعني تقريبا واحد الفرق ديال 10 دراهم. 10 دراهم الحولي الا كنساوي 60 كيلو راه 600 درهم زايدة تما كاين 60. اما بالنسبة للحولي السردي راه داير 83 درهم، والعام اللي فات كان داير 69 درهم، يعني فرق كبير هذا العام هذا. يعني مقارنة غير من مرجان، مقارنة على كل حولي كتاخذو غادي تزاد عليك واحد 600، 700 درهم زائد. واحد الاضافة واحدة اخرى ان مرجان الا خليتي عنده الحولي غادي تخلص 150 درهم. هذا الحولي الاسباني من النوع الكبير اللي عنده القرون، تبارك الله الاحجام ديالو كبيرة بزاف، يعني 70 كيلو، 60 كيلو، 80 كيلو راه يوصلوا هاد الاكباش هادو، راه تبارك الله كبار. هذا داير 67 درهم كما كتشوف، يعني 67 درهم. والحولي الاسباني العام اللي فات كي الكبير كي الصغير ما دخلش هذا النوع هذا، ولكن كان هذاك الصغير كان داير 55 درهم. المهم هذا العام هذا تبارك الله الاثمنه طالعه كما كتشاهدوا. مرجان باقي ما جابش الحولي بزاف، ولكن يعني باين غادي يكون الحولي ديال مرجان، يعني كما كنقولوا سواء جاب بزاف ولا بقاولو ولا ما بقاولوش، الاثمنه كما هي، يعني راه ما غاديش ينقصوا منه. وهانتوما كما كتشوفوا يلاه اليوم نهار الثاني، وراه وريتكم في الاول شحال من حولي تباع. المهم هذا هو اللي كاين، هذا هو الجديد. غادي نخليكم تشاهدوا هاد الصور ديال الحولي الاسباني اللي بزاف الناس ما متفقينش، كيقول لك لا الحولي الاسباني حكا اللحم ديالو ماشي مزيان كذا. هذيك هي هضره خاويه. عندنا اصدقاء ديالنا عايشين في اوروبا والعائلات ديالنا كنعرفوهم، يقول لك بان الحولي مزيان عادي. هادشي اللي كاين اصدقاء. شكرا، ما تنساوش like الفيديو والاشتراك في القناه.